ويطعمون الطعام ما شاء الله ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله. جزاك الله. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. الله. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. الله. خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. الله ما شاء الله. خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. الله ما شاء الله ما شاء الله. إنا هديناه السبيل. الله ما شاء الله. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. الله ما شاء الله. إنا أعتدنا
يوفون بالنذر يوفون بالنذر أحسن. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ما شاء الله أحسنت. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله سبحان الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. الله أكبر. يوفون بالنذر يوفون بالنذر يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ما شاء الله بارك. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام. ما شاء الله ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله. جزاك الله خيرا. حياك الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما شاء الله أحسنت. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. ما شاء الله أحسنت. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. يوفون بالنذر يوفون
الله ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. الله ما شاء الله بارك. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. الله ما شاء الله. نعم. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. نعم ما شاء الله. إنا نخاف من نعم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. قرأت جواب دوباره میکنیم با هم. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. ما شاء الله. القرآن يقول اینجا الشمس منظم وجزاهم بما صبروا جنة. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. الله ما شاء الله سبحان الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. الله. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. الله ما شاء الله سيد. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. الله ما شاء الله. हाँ, ये 2 से. اللهم صل على محمد وزد وبارك على آل محمد. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. बहुत अच्छे सुभान अल्लाह माशाल्लाह. अब नहीं पढ़ा। नहीं, आप एक मरतबा और सपोर्ट पढ़ेंगे, ठीक है? ये 2 से. اللهم صل على محمد وزد وبارك على آل محمد. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. बहुत अच्छे सुभान अल्लाह सीधे पढ़ो. اللهم صل على محمد وزد وبارك على آل محمد. صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. हयातुल्लाह से हयातुल्लाह नवाज इंशाअल्लाह अल्लाह तुम सलामत रखे. हमारी दुआएं खुदा बंदन को हमेशा सलामत रखे. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा, बड़ी मेहरबानी इंशाअल्लाह.